Get ready with me لثاني يوم في روما. مكياج طبعا واحط foundation وكل شيء عشان راح اتصور. بستعمل ال YSL All Hours foundation لاني بموت عليه. بشكل عام اول ما الواحد يفيق من النوم المكياج بمسكش منيح على الوجه. bronzer stick. اتفقنا مع ابوي انه على 9 نلتقي عند الاكل، ليه اجى على 8:30؟ هتحكي لكم شوي ليه اجيت. عادة بحب على عيد ميلادي اني احتفل في شي دولة، هذا يعني من 3 سنين وجاي، اكيد مش كل العمر. هاي السنة رجعت على ايطاليا لانه كان عيد ابوي، وكمان هو قال عشان عيد ميلاده حابب كمان يروح على ايطاليا، فعيدين بواحد. بدي استعمل هذا البلاشر من Saie، كثير حلو، كثير خفيف يعني بس حلو. بحبش لما افيق الصبح وتكون الدنيا ساقعة شوي. هذيك السنة في هاي التواريخ رحنا منصفرن من الحم. وطبعا رح اثبت كل اشي في powder، بثبت مكياج قبل ما اكمل المكياج. من ال palette تاعتي طبعا bronzer. اليوم رايحين على الكولوسيوم وعلى الفاتيكان، فدورنا في الكولوسيوم على 11 وشي، ودورنا في الفاتيكان على 4. في ال bronzer قديش بصمرني، I love it. ال blusher طبعا، highlighter، لانه ممنوع تفوت على الفاتيكان مع شورت. شعري قررت اعمله هيك بس مش راح اخليه فالت، خلص غيرت رايي وعملت شعري هيك لانه ما كانش ظابط. هذا هو ال look. بدي اروح البس واجي.